أنا نقول لك لا فرق بين عربي وعجمي إلا بالتقوى. ونحن ما عندنا ده الشمال وده جنوب، وما عندنا ده الشرق وده غرب. نحن ندافع الشمالية حتى آخر نفس، وندافع الشرق حتى آخر نفس، وندافع الغرب حتى آخر نفس. ما عندنا قبيلة، قبيلتنا الكاكي بعربينا وعجمينا وأزرقنا وأحمرنا. السودان كيكل قايدنا، مصباح قايدنا، مناوي قايدنا، سلار قايدنا، عبد الله جنى قايدنا، برهان قايدنا، مناوي قايدنا، وكباشي قايدنا، ياسر العطا قايدنا. تحية لهم كلهم، وتحية لأبناء الشعب السوداني المنكوب الطيب. تحية لولاية نهر النيل، شندي، عطبرة، بربر، العبادية، كل نهر النيل تحياتنا لهم. وتحية لأهلنا في كل بقاع السودان. أهلنا ده يا أخوانا أنا قاصد به كل شعب السوداني. ويا أخوانا العنصرية ما بيودي قدام، ومجرم ما عنده قبيلة، المجرم ما عنده قبيلة، حتى الجنجويد أننا قبيلته ما بنسي، لأنه ده مبدأ اتعلمناه. أننا ما بنسي قبيلته، لأنه قبيلة بريء، ومن القبيلة بتاعه في زول بطلع وطني أصلي. ممكن ما بنسي قبيلة الزول، ما بنسي قبيلة الزول. ده مبدأ وأخلاق عندنا في مشتركة، moral فوق، مش دفن أمل. ما قاعدين نسي قبيلته. يا جنجويتي، أننا ماك أنت كجنجويتي، بس قبيلتك ما عندنا لو حاجة، نحترمك كقبيلة سودانية. ونخيل الشعب السوداني كله والله، من كسلا، بورسودان، الجزيرة، شرق، تنبول. الرجال في أبناء الرجال في التنبول أننا قابلناهم في المعارك ولحد الآن معنا. تحية لأهلنا في التنبول، تحية خاص أهلي في التنبول شرق الجزيرة، تحية لكم. نيل الأزرق، السنار بمختلف مناطقها، مدني، نيل الأبيض والشمالية تحديد، وناس نهر النيل. يا سلام يا حبي لكم حب خاص يا ناس نهر النيل، ناس نهر النيل وناس وسط خرطوم وناس كردفان الهيرم جوهم برا، وناس ديان الفول وناس نيالا والجنينة والفاشر. تحياتنا لكم. وانا ما بنسي قبيلة. انا دولة 56، انا اي حاجة، وانا مشتركة، انا الشمالية، انا الشرق، انا الغرب، انا الوسط، انا الجنوب، انا الاحمر، انا الازرق، انا العربي، انا العجمي، انا السوداني. انت وين يا؟ وتحية خاص لناس كردفان. كردفان معروف يا ناس، كردفان معروفين. الكردافي ده ما تزيجوا، كان قام لك تعامل. والكردافي ما قبيله يا اخوانا، ده اقليم كردفان. كردفان تحيه لك، تحيه لناس كردفان، ناس خير جوا برا، معروفين في الكرم والادب والرجال والشهامه، معروفين، معروفين ديل ناس كردفان، ما لهم مثال. كردفان المابر، كردفان السودان المسكر في الرجولة وفي الكرم وفي البسالة، تحياتنا لهم. وانا داير نقول لكم حاجه، والله نحن ناس درع السودان وبراون والمشتركه وقوى الشعب المسلح السوداني، حاسه اننا في الهندق واحد، وان في محل القايدين يا اخوانا الزول الاعلى بس هو اوامره بمش. ده ابناء وطن، ابناء الشعب السوداني القامت على مشروع معروف. وكيكل كيكل ده يا اخوانا باكل مناسيس في سوق الرملة الجنينة، وبتلقاه انت ايوه بيجي بفطر في جنينة مناسيس. ده منو؟ ده قايد العظيم الكيكل. انا بوريكم. وناس اللي يا اخوانا الفاتين مراكز يا اخوانا يومين، طبعا وكيل الحصري للسفريات عثمان لما نقول كنيتا. كنيتا في فاشر السلطان ابو زكريا، تحياتنا لك. ويومين ده الشباب ده فتوا مراكز سوق اسود برا، لكن امور ماشي. ومن هنا انا نحيي القائد عثمان.